Bonjour. ياسمين. Coach. Ça va؟ Ça va وانت؟ واش؟ نشوف ماما coach. جيتي هكذا؟ اه. Surprise؟ Oui. Surprise لينا ولا ليها؟ ليكم كاع. Est-ce que على بالهم الادارة تاع البرنامج؟ Non. ياسمين ما تقدريش تجي هكذاك برك. C'est pas C'est normal. Normal coach. Non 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 non، عندنا قانون à respecter. بصح coach شغل شقيت من ارجل. ما تقدريش، ال problème ماهوش في الشقوه. الشقوه c'est انت اللي خديتي la décision، قرارك. Mais حنا عندنا برنامج وعندنا قوانين داخلية، ولو كان نخليوك انتيا c'est-à-dire نزيدو ندخلو كاع les candidats et ce n'est pas normal باش نخليوك انت. علاش انت صح نسقسيك، علاش انت تجي وما يجيش دركا ما يجيش زينو؟ علاش تجي انت وما يجيش فارس؟ قانون داخلي اللي ما نقدروش، من المستحيل انا نقدر نخليك تشوفي حبيبه. و j'aimerais bien que حبيبه ما تسمعش كي تدخلي ل Alger قولي لها جيت وقال لي ال coach مشي. كي تدخلي parce que مانيش حابها تزيدي لها الضغط، parce que راهو ضغط كبير عليها لهنا. Et désolé ياسمين، ما نقدرش نخليك ترجعي. قادر نقول لك دركا directement تقدري، لا كان طاكسي اللي جابك يزيد يديك، parce que تقدر تحبط درك à tout moment نبداو في المشاكل. D'accord coach. OK ياسمين. OK. ربي يحفظك ان شاء الله. ميرسي coach. يلا.